درهم 30 درهم، عطيت 90 درهم انا غنحطها في النهار، و90 درهم كل نهار لمده ديال كاس العالم ديال شهر ديال كاس العالم. وخويا قطعت مشيت لقطر، انا احسن ليا ما نبقى نتفرج في المغرب. مسكين اللي كبير بيطالي ما عندوش باش يتقهوى، كيوقف قدام القهوه وكيصيفط ليه السربايه، حيد اخويا سير فحالك، ولا كيهبط ليه الباش. كيستغلوا الظرفيه ديال الماتشات، بالعكس ما كايناش وطنيه، كيستغلوا الظرفيه ديال المقابلات ديال المغرب، كتولي طريفه ديال 30 درهم. بخصوص هذيك الصوره اللي رجعت عبر مواقع التواصل الاجتماعي، انا اصحاب المقاهي كيزيدوا في الطريفه نتاع الكونسوماسيون، فعيب وعار. لان كما كتعرف في الجامع كلشي مقصح. كاين اللي عنده 4 الاولاد، كاين عنده 5 الاولاد، ما يمكنش تعطي لولدك 30 درهم، ولا خاصك تعطي 30 درهم. 30 درهم يعني مصروف. هذا من جهه. من جهه ثانيه ما كايناش مراقبه، بغينا المسؤولين يتحركوا. ما كاينش مراقبه، خص المراقبه تكون في جميع المقاهي والمطاعم، وشوفوا يعني الاثمنه يعني الدقيقه. فخص يعني من هذا المنبر حتى الناس ديال المسؤولين ديال حمايه المستهلك ايضا يديروا واحد البلاغ بخصوص هذا الامر هذا، لانها كدر المواطن الضعيف. انني نمشي ندي 30 درهم القهوه باش نتفرج في ماتش ديال 90 دقيقه، فنمشي للدار ندير برادتين نجلس مع راسي، احسن ليا من كل شيء هذا. كاين بزاف، كاين الانسان اللي ما عندوش ريسيبتور باش يتفرج، سي نورمال. كاين اللي خدام، كاين بزاف امور. كانت هذيك لومبيز القهوه ماشي بحال ديال الدار، بس كتلقى الجماهير، كتلقى واحد يعني مره في العام، كيقولوا حنا مره في سميتو، فما فيها باس. ولكن بهذاك الثمن 30 درهم فكنظن ان انا بزاف بالنسبه للمواطن الدرويش. واغلبيه الناس يعني كيسمعوا يعني النتيجه غير في الراديو ولا في شي حاجه، ولكن في المنتخب كيحاول ما امكن يكون حاضر في المقاهي. وهذا الشيء شفناه في المباراه ديال كرواتيا، يعني الناس جات تبارك الله، رغم الكونسوماسيون كتكون غاليه فكيجيو من اجل يعني تشجيع ومشاهده المنتخب الوطني المغربي. بهذه النقطه هذه كنتمنى ان المسؤولين يدير واحد الجهودات ديالهم، ويدير واحد المراقبه اللي كتكون مباغته، ماشي يعيطوا لهم عاد نجيو عندنا. خاصهم يجيو مباغته باش يشوفوا الاثمنه المناسبه ويشوفوا الغش اللي سميتو. بغيت نقول هاد الناس هادو اتقوا الله. بالنسبه لي انا كنمشي ديما كنتفرج في المنتخب الوطني في القهاوي، ولا كنتفرج في يعني في الماتشات ديال الريال والبارسا. هاد المره هذه مشينا للقهاوي وكنلقاو واحد الحاجه اللي جاتنا غريبه بزاف، هي ان مول القهوه كيدير لك واحد الطريفه ديال 30 درهم ومعلقها. وهذاك الدري وهذاك الشاب هذاك الشاب اللي باقي يلاه كيقرا، باقي يلاه طلب الوالدي 10 دراهم باش يجي يتفرج. ما راعيتيش ليه؟ يعني حنا هاد المغاربه يعني ديما خصنا نستغلوا المواقف والفرص. جات كورونا نغليو في هادي، جات هادي نغليو فيها، ولا بزاف حشومه راعيو شويه. راه حنا كاملين يعني مول القهوه راه هو من الطبقه الفقيره بحالنا بحالو، يعني راعي لينا. يعني ماشي انك تستغل المواقف انك دير الماتش 30 درهم، راه الماتش غيفوت وكل شيء غيفوت والمنتخب غيدوز ولا ما غيدوز. يعني حنا كنشوفوا يعني غير لوجيست ديال بنادم. وواحد النداء عاوتاني اصحاب القهاوي اللي كيبقاو يقمعوا الشباب. كيوقف واحد الشباب مسكين اللي كبير بيطالي ما عندوش باش يتقهوى، كيوقف قدام القهوه وكيصيفط ليه السربايه، حيد اخويا سير فحالك، ولا كيهبط ليه الباش. راه حشومه، راه المنتخب ديالنا كاملين يعني هذه بادره ان فين تكون الانسانيه عند بنادم، وفين اننا كاملين نكونوا مغاربه، ويعني كاملين نهزوا يد وحده، والمنتخب ان شاء الله يتاهل وغادي يضرب بلجيكا بواحد 3-1 وشكرا. القضيه ديال المقهى كيستغلوا كيعليو الطريفه في هذه الفرص هادو. شوف راه العام كامل وكاين ماتشات، كاينين بطولات، كاين فالشعب بغى يتفرج. راه ما كاينش غير كاس العالم، ما كاينش غير كاس العالم اللي غيجي الشعب يتفرج فيه. فإلا بغيتي تربح الفلوس ما تستحمرش البشر وتحاول تربح على ظهرهم. راه عطا الله فاش تربح. شوف قليل مداوم ولا كثير مقطوع كيف قالوا الناس قدام. فراه كاين اللي كتسمع ولاد دابا قهوه ب 30 درهم 35 درهم، وكون غير كانت قهوه تساهل هذاك الثمن، قهوه شعبيه 100%، ودير لك 30 درهم. دير ليش 30 درهم يدير لي انا؟ واش مقطر ليا اللوز ولا شنو مقطر ليا؟ ولا بديت انا كل ماتش دابا بحال انا كنبغي نتبع الماتشات كاملين اللي كيكونوا في النهار، ودابا تخيل معايا نبدا نخلص 30 درهم عطيت 90 درهم انا غنحطها في النهار، و90 درهم كل نهار لمده ديال كاس العالم ديال شهر ديال كاس العالم. وخويا قطعت مشيت لقطر، انا احسن ليا ما نبقى نتفرج في المغرب. بالنسبه للرساله اللي نوجهها بعض المقاهي، راه حشومه وعيب وعار ان كاين طفل اللي كيقدر يعني يجمع هذاك القدر ديال 10 دراهم او لا هذا باش يتفرج في المقابله، ياخذ قرعه المناضه او لا قهوه او لا شي حاجه. الهدف ديالو انه باش يتفرج في هذيك المقابله. كيستغلوا الظرفيه ديال الماتشات، بالعكس ما كايناش وطنيه، كيستغلوا الظرفيه ديال المقابلات ديال المغرب، كتولي طريفه ديال 30 درهم.
يعني في المقابله باش تفرج حشومه وعيب وعار. هذا الشيء هذا هنا هذا دليل، اكبر دليل، ماشي غير دليل، اكبر دليل على ان هذا هو الاستغلال، وهذه ماشي حب الوطنيه وماشي حب المنتخب وماشي حب ديال البلاد. يعني الناس عندهم وطنيه، عندهم روح وطنيه، ماشي غير وطنيه، باغيين يكونوا يشجعوا المنتخب، ما قادرينش انهم يكونوا حاضرين في قطر، ولكن كي هذاك الجو اللي في قطر كنحاولوا نخلقوه في المقاهي، ولكن بعض المقاهي كيستغلوا ديك الظرفيه. الله يهديهم، وحشومه وعيب وعار، وديروا حساب الدراري الاطفال اللي كيقلبوا على ديك 10 دراهم باش يتقهواو. هذه وجهه النظر ديالي.